عمرك تقتي في شي حد لدرجة عطيتيه الساروت ديال داركم وفي الاخر هو اللي غدرك؟ كلينا في طبسيل واحد ولبسنا حوايج بعضياتنا، والسر اللي كان عندي كان عندك مخبع. كنت كنقول هذا خويا اللي ما ولدتوش امي، نهار تضيق هو السند، ونهار تزيان هو اول واحد يفرح ليا. لكن الواقع كان مر، بمجرد ما لقى مصلحة رخيصة نكر العشرة، باع سنين ديال الاخوة في سوق الخاويه. اصعب طعنه ما كتجيش من العدو اللي كتعرفو، كتجي من الصاحب اللي كنتي كتحط فيه راسك وانت مغمض عينيك. المشكل ماشي فيه هو، المشكل في النية ديالنا اللي كانت زايدة عن اللزوم. علم النفس كيسميها صدمة الخيانة المفاجئة، وهي اللي كتربيك باش ما تبقاش تثق في الظل ديالك. الصاحب اللي يبيعك على قبل صرف ما تندمش عليه، ندم غير على الوقت اللي ضيعتيه مع رخيص كنتي كتحسبه غالي. الرجولة معادن، والذهب ما كيصديش، اما القصدير راه كيبان مع اول قطرة ديال الشتا. قول لي في commentaire، واش فايت ليك خوك اللي وثقتي فيه غدرك في نص الطريق؟